قربي. وحدة فاجرة. هلا سمعيني صوتك لشوف. يلا احكي. وليه غبي انت بهيم ما بتفهموا ليه؟ كانت غايبة عن الوعي، شو بدك اياني اعمل؟ وليه انت عارف شو عم تعمل؟ بدك تفوتنا الحبس وليه؟ يا عمي جربنا نعمل اللي لازم ينعمل، هيك طلعت. لك ما الحق عليك ولا عليه، الحق علي اللي بسلم شغلي لاولاد. وليه هذا خطف، خطف منه لعبة.